دعاء غير الله عز وجل على قسمين اثنين: إذا كان هذا المخلوق قادر وحي ويسمعك وباستطاعته أن ينجدك فإن هذا جائز، كمن يكون غريقا أو يحترق بيته فيجوز له أن يستنجد بهذا المخلوق إذا كان قادرا حيا يسمعك. أما الموتى من الأولياء والصالحين فإن دعاءهم أو الاستغاثة بهم أو استنجادهم كل ذلك شرك أكبر مخرج من ملة الإسلام. قال الله جل وعلا: ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، فسماه الله جل وعلا كافرا. وقال الله جل وعلا: ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. فسماه الله جل وعلا شركا. فعلى العبد أن يسعى جاهدا إلى أن يتنزه عن براثن الشرك، فلا يدعو وليا ولا يدعو صالحا ولا يدعو نبيا ولا يدعو أي أحد إذا كان ميتا لا يستطيع أن ينجده، فإن هذا هو الشرك الذي يأباه الله ولا يرضاه.